علاش انا ما نديرش؟ النهار الاول جاتني l'opportunité، ما فكرتش. شنو هما الاهداف اللي حددتي والنقاط اللي خلاوك تخرج l'entrepreneuriat؟ حنا المشكل ديالنا في المغرب l'entrepreneuriat، علاش ما عندناش beaucoup d'entrepreneurs؟ Parce que عندنا l'échec، il est mal vu، mal perçu. الناس اللي تيقول لك بان l'IA غتنقص من la demande الخدمه. الاول، الثاني، الثالث، الرابع، الخامس، 2018 كلشي غادي démissionner. From scratch Moroccan، مغربي من الصفر. اليوم غادي نشوفوا القصة ديال سي دريس الحريشي اللي جا يعاودها لينا اليوم في البرنامج ديالنا. سي دريس، السلام عليكم ومرحبا بك. مرحبا، merci pour l'invitation. واحد الورقة تعريفية الله يخليك على شكون هو دريس الحريشي. دريس الحريشي من مواليد مدينة فاس. قرينا الابتدائي في مدرسه بنو بسام اللي فيها ذكريات اللي malheureusement تشدت، ومن بعد دزت لل collège. شمن collège؟ Lycée، collège امام علي. امام علي. ومن بعد lycée mixte، ومن بعد مولاي ادريس فوق les classes préparatoires، ومن بعد طلعت للرباط، قريت في المدرسة العليا للمعلوميات وتحليل النظم، ومن بعد في 2004 خديت الدبلوم ديالي وجيت للدار البيضاء. جيتي للدار البيضاء، اول خدمة خدمتي سي دريس؟ اول خدمه، واحد الخدمة اللي نهار خديت الدبلوم كان الحلم ديالي نخدم في واحد جوج شركات في المغرب. وحده هي la Royal Air Maroc، parce que عزيز عليا السفر، والثانية هي PNG. D'accord، بمن بديتي؟ La Royal Air Maroc درت فيها stage في ال deuxième année في l'école وما كتبش نخدم فيها. PNG كانت pour moi المدرسه، مع كنت عندي صحابي كانوا تيخدموا تما، كانت مدرسه تيتعلموا فيها الناس بزاف. Donc انا كنت الحاجة الوحيدة اللي كانت كتهمني في الخدمة هي نتعلم. Très bien. و PNG كانت معروفه، باش ما نديروش بزاف الاشهار، كانت معروفه هي المدرسة فين كيتعلموا الدراري. ما كتبش هي نخدم فيها. Donc بقيت تنقلب، كندور، كنحط السيفيات بطريقة الطريقة التقليديه. التقليديه، كندور بيدي وكنحط السيفيات بالورقة وكنعيط، حتى طحت في واحد الشركة ابراهيم في بنو سينا سميتها Forum International، ديك الساعة le partenaire de IBM. حطيت لهم ال CV وبقيت كندير لهم القوق في التليفون: الو الو الو، فين وصل ال CV؟ فين وصل ال CV؟ حتى شفت ال président، جلست معاه نص ساعه، قال لي غنخدمك. دخلت خدمت معاهم واحد شوية ويجيني واحد l'opportunité بالزربه. واحدة اخرى. بالزربه بالزربه، جاتني opportunité عند واحد l'industrie، une industrie. تكلت على الله ومشيت لانجيليك. Très bien. دخلت لانجيليك اسيدي، واحد العام ونص تعلمت فيها داكشي اللي واخا في عام ونص. تعلمتي داكشي اللي خصك تشوف 5 داكشي سنين. اللي كان خاصني نشوفو، حيت انا ما كنعرفش نجي نجلس بشوية ونبقى جالس. خصني من 8 ل 6 د العشيه، وانا في الاول هذاك هو خصني نتعلم، نبقى نبريكولي. وتعلمت واحد الحاجة اللي نفعتني من بعد، واخا ما كنتش كنحملها نديرها. شنو هي؟ كنت خدام في واحد la DSI، كندير ال support ديال البيسيات. كيعيط لي بنادم تيقول لي ال PC ديالي ما خدامش، خصني نمشي ونشوف ال PC ونحلو، وانا مهندس. وليغو. وليغو، تتبغي تقول انا قريت 5 سنين ودرت classes prépa ديال وانا نمشي دابا l'usine ونحل، نهبط ونحل ال PC ونحلو ونشوف ال disque dur ونحيد السلوكه. اش هاد الخدمه؟ وصحابي واحد اخرين راه جالسين كرافاطا والبيرو. كرافاطا والبيرو، خدامين في des multinationales. ولي واخا هكاك درت profil bas. وبقيت كنتعلم. اش غتجيني الخدمة اللي موراها؟ غنخدم في ال centre d'appel. Casque؟ لا، ماشي ال casque، خدمت في la DSI ال centre d'appel. La DSI centre d'appel، oui. C'était un challenge باش نقنع صحابي بانني كنخدم في ال centre d'appel encore une fois. Mais ديك الساعة كنت en charge ديال واحد ال centre فيه 800 الناس وعندي واحد 10 ديال les techniciens. انت اللي تجريهم؟ انا كنجريهم. ها فين رجعت لي l'expérience ديال PC. ديال الخدمة الاولى اللي كنتي تدير. في الخدمة الاولى اللي كنت كندير في l'industrie. في l'industrie. كيجي عندي ال technicien تيقول لي واحد ال PC خاسر، تنقول له حيد la RAM وعاود برونشيها راه غيخدم. هادشي انت هادشي كنت درتو بيدي. Bien sûr، صافي، ما بقاش. ها فين l'expérience كيما كانت تتنفع. كتنفع. اتفق معك. ما خصني نتكبر على حتى شي حاجه. situation، حتى حاجه، ما نتكبر على حتى حاجه. اللي زدتيها في دماغك كتنفعك واحد النهار. وفاش كتقول لل technicien حيد وخدمت وتيمشي يحيدها وتيبرونشي وتتخدم، تيولي يحترمك. تيولي المرة الجاية ما يجي عندك حتى شي حاجة اللي urgent. لا، من غير داك الساعة كنت صغير، كانت عندي 24 ولا 25 عام وال technicien كبر مني، وتيقول هاد البراوش هذا جيتي. Donc فاش كتبدا توريه في الحرفة ديالو، انت ما انت tu es ingénieur، ما بتعرفش كتلصق السلوكه. لا، انت و surtout ان عندك un poste في la DSI. انت ما عندك راك patron، راك responsable ال site. وزدت حاجة اخرى، عطاوني la climatisation، عطاوني الضوء نجيريه. وانت بعيد على هادشي. انا مهندس معلوميات، اش ندير بالضوء، l'électricité؟ وليني عاود رجع لي داكشي اللي قرينا في classe préparatoire، ها الضوء، ها شنو هو l'électricité، ها هو شنو هو ال transitoire، ها شنو هو ال courant faible، شنو هو ال courant fort. داكشي عاوتاني بديت كنتعلم فيه. كنبدا نجلس حدا الناس كي installer وانا جالس حداهم حتى 3، 4، 5، 6 الصباح وانا جالس كنتصنت وكنتعلم. المهم انت ديما l'objectif ديالك من اي خدمة تعلم. خدمتي نتعلم تعلم. فيها. دوزت في داك ال centre d'appel ديال ال groupe سهام داكشي اللي عمري دوزتو في حياتي. شحال خدمتي هاد الوقت؟ 5 سنين. هذيك ال5 سنين بحال اللي دوزت 20 عام. مدرسه، j'ai dit مدرسه. خرجتي واجد. ماشي مدرسه، مدرسه واخا تخلص الفلوس. ما تاخذش داكشي. ما تاخذش داكشي. متفق معك. موراها فين مشيتي؟ موراها خرجت مشيت l'opérateur télécom. مشيتي l'opérateur télécom. مشيت عند انوي باش نجيري، parce que كنت في ال partie centre d'appel، كندير centre d'appel ديال انوي، كان عندي l'infra. كان عندي كلشي، انا اللي مكلف بكلشي. بعد مشيت لعند انوي باش نجيري داك l'interface مع ال centre l'interface مع d'appel. ال centre d'appel. كنتي fournisseur وليتي client. وليت client. خدمتي ب deux casquettes. اه، كنت prestataire service ورجعت la partie client. ورجعتي عند وفاش ال client. جيت نخرج من prestataire service، من Phone Assistance، الله ودخل واحد السيدة الله يذكرها بخير، قالت لي: دريس، انت ال profil ديالك خصك تمشي لل conseil. هاد الجملة هادي بقات كتلعب لي في الراس، كتلعب في الراس، كتلعب في الراس. مشيت لانوي، دوزت عام وانا خرج حليت الشركة ديالي. فوقاش خرجت من انوي؟ دوزتي عام ديال ال salariat وانت خدام مزيان مرتاح انا في خدام امان الله. مرتاح، عندي salaire، كنت في ال département ديالي انا اللي عندي plus gros salaire d'ailleurs. ما عندك l'expérience تبارك عندي الله راك l'expérience، الحمد لله. لا، اول شي bien négocié باش مشيت لبلاصه اخرى. خرجتي درتي شركه. بلاتي، وداك العام بعدا راه داك العام ما داش بحال اللي كيدوز على كل شيء. راه داك العام راه كنت بحال الطرومبيه كندور في les étages، كنتعلم اش كيدير ال réseau، شحال كيدير ال marketing، اش كيدير ال service client، اش كدير la DSI، اش كيدير. كنت في ال MOA. Donc داك العام سيتي باغي تفهم كل شيء. كل شيء، كل شيء. D'ailleurs دابا نقدر نهضر لك على l'opérateur télécom، من provisioning، من ال HLR، من l'IN، من عارف منين كيدوز داك l'appel de A à Z تيخرج. تبارك الله عليك. مورا هذا العام؟ هذا العام تشاركت مع l'ancien chef ديالي اللي كان معايا Phone Assistance، حلينا شركة virtualisation ديال poste travail. كانت ديك الساعة كنا انا وياه عندنا مشاكل، عندنا شي 2000 PC وباش مانتونيهم وداك الشيء، فكرنا نديرو une solution ديال ال virtualisation ديال les postes travail. ديك الساعة مازال ما كاينش داك هاد les acteurs الكبار، مازال ما عندهمش solution. كاين ال virtualisation ديال serveur، ما كانتش ديال ال poste travail. درنا solution، تقاتلنا واحد العام ونص. L'entrepreneuriat في المغرب normal. انا خوك يلاه خارج من ال salariat، الصراحة خرجت وتلاحيت. الغلط الاول، l'échec الاول. علاش؟ En fait فاش كتكون باغي تخرج l'entrepreneuriat، tu es souvent animé par l'argent و des fois animé par غير بغيت نولي entrepreneur. كل مرة باش تكون animé. لا، هذا هو السؤال اللي بغيت نسولك: شنو هما الاهداف اللي حددتي والنقاط اللي خلاوك تخرج l'entrepreneuriat؟ دابا النهار الاول اللي خرجت l'entrepreneuriat، انا l'entrepreneuriat كان عندي في الدم. هي اللي عيطات عليك. كان عندي في الدم. فاش كنت في l'école كانوا عندنا les cours، كانوا عندنا les cours ديال création d'entreprise. واحد السيد سميتو جوزيف شان كيدير لنا les cours، وكنا خدينا واحد الجائزة ديال الشركه. كنا نكريو في 2004 un portail، une galerie virtuelle d'art. كنا باغيين نديرو un portail كتحط les. Les toiles ديالك. ودرنا ال business plan، درنا les artistes وجمعنا مليحي dans le temps، كان هو ال parrain ديالنا الله يرحمه. وكانت هاد l'envie، كانت فيك شي عرق animé. Donc داك l'envie ديما محركه. Après كتقول علاش انا ما نديرش؟ النهار الاول جاتني l'opportunité، ما فكرتش صراحه، ما فكرتش. علاش؟ كنت كنتيق في واحد السيد و je l'ai rejoint. Très bien. قلنا نديرو l'expérience، خسرت ما خسرتش ماشي مشكل، تعليمه encore كيقولوا. Bien sûr. تعلمنا عام ونص وهضرت على les entreprises شحال، حاولنا نبيعوا داك l'outil، جاو الكبار حطوا des outils ديالهم. Donc بحال اللي جينا قبل الموجه، عرفتي بحال كتكون surfeur. جيتي قبل الموجه. فاش تكون، وكنا كنهضروا على ال cloud داك الساعه، بحال كنتي surfeur عندك واحد la planche magnifique، جيتي وطلعتي للشمال وتكمشتي فوق منها، ما كاينش الريحة ديال المواج. Exactement. ما كاين لا ريح، ما كاين الماء ميت، piscine، وانت جالس فوق داك la planche. واخا la planche زوينة وعندك الدم فيها، عمرك ما تاخذ داك ما كاين ريح، ما كاين. ما كاين ريح، ما كاين حتى حاجه. اللي كتقول له راني كندير ال surf، كيقول لك انت مسطي، راه البحر الابيض المتوسط فيه الريح. انتم الناس جايبين les produits ديالهم. مزيان، tout ce que tu veux. خلينا الموجه، ما فكرناش في الريح. Exactement، très bien. هادو parmi ها الاولى، التعليمه الاولى. التعليمه الاولى، خصك تعرف عام ونص. خصك تعرف. Timing. وتا ال persona client، ال market fit ديالك. لا، ال timing مهم، مهم جدا. خلي ال time، ال market fit، ال market fit دابا حنا ال market fit راه مهم تا هو، mais داك ال timing مهم. مهم فوقاش غنجي وغنطلع فوق داك la planche، كتكون الموجه جايه، la planche، ونوقف مع راسي ونمشي ونتبرع مع راسي ولا داير ونخرج فرحان. اما انا طلعت فوق منها وانا ما كاين والو. كاين والو. زيد السي دريس. داز سيدي واحد العام ونص، القضية بدات تحماض، خص l'entrepreneur ندمتي؟ لا، ما ندمتش، عمري ما ندمت. وكي انت ما صورتي والو. خسرت فلوسي، خسرت كاع باينه باينه، هادشي اللي عاودتي راه باين. كاع les épargnes ديالي كاملين حطيتهم، عاودت من ال zéro. قلت عاوتاني تلاقيت واحد الدري صاحبي قال لي دريس راني كنقلبوا على شي commercial في l'Afrique. قلت له الله جاب ربي الصفر، حنا رجعنا داكشي اللي الحلم تتبغي انت. الصفر. اييه. وال commercial انا naturellement يعني عندي مع ال commerce. عندك. قال لي تسافر. لاني كانت عندي واحد حاجة ناقصه هي l'anglais. قال لي تاخذ territoire de l'Afrique de l'Est. آه، l'anglais. L'anglais. كاين ماشي قلت مشكل. قلت له شوف، ما كاين، غنتساطح، ما كاينش مشكل، je vais gérer. ديك الساعة ما كاين لا ChatGPT. كاين والو ديك الساعه. لا هي لا والو. كاين والو. كنهضر على 2011، 2012. كاين والو. كاين والو. خديت ال poste عند S2M. Monétique. Monétique، sales Afrique. هاد ال monétique encore une fois باش قلت لك la curiosité والتعلام. انت ما عندكش مع بعيد على ال monétique. بعيد على ال monétique par curiosité intellectuelle. عندي واحد صاحبي عنده شركة ال monétique. في 2008 كنت باغي نشارك انا وياه، وانا curieux، بدا تيفسر لي شنو هو ال switch، شنو هو كي كنجيرو la carte ديال l'autorisation، شنو هو. Donc وليت فاهم داكشي. نهار دوزت l'entretien مع السي عزيز دادان اللي كن سلموا عليه بلاد البربر، rapidement قال لي انت اللي بغيت. دخلنا عاوتاني فاهم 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 شنو هو switch فيه، فاهم. كنت موجد شويه، داز ال courant الحمد لله. هذاك ال courant الاول تيلعب واحد. هذاك le courant داز très bien الحمد لله. دزنا، دخلت عام، درت شوية l'Afrique، سافرت شويه، l'anglais كنتساطحو، mais ça m'a permis de développer aussi، نتعلم l'anglais. تعلمتي l'anglais وفهمتي ال marché وشتي des opportunités دازو حداك. وتحل، ها بدا يتحل. كان بامكانك تخدموا ملي كانت عندك la société. وديت دابا فاش كتكون entrepreneur dans l'âme et tu travailles pour un autre، il y a toujours شي حاجة كتقول. تقد تجبد لك مشاكل. بعض المرات كتجبد المشاكل، souvent كتجبد المشاكل. يكون فيك داك la curiosité وداك. اه، هناك t'es rebelle، mais علاش ما نديرهاش انا بوحدي؟ علاش ما نديرش؟ المهم bref. متفق معك. دازت une super expérience مع des gens sympathiques. سافرنا، مشينا من المغرب حتى لجوهانسبورغ الحمد لله. هادشي كله في عام. العام ونص. نهار انا جالس جالس مع ليا ما بيا، كيجيني message في LinkedIn: le premier intégrateur de Salesforce، votre profil nous intéresse. Salesforce CRM ياك؟ اه. شكون هما Salesforce 2012؟ 13، شكون ما لا، تسالش. ما كانوش معروفين، يلاه ولاو دابا شويه. شكون كيفاش؟ قلت الله تنمشي، دوزت l'entretien مع واحد السيد نص ساعه، قال لي عمري ما recruté ت شي واحد في نص ساعه، وقولها له live، انت غناخدك. قال لي علاش؟ انت بغيتك. مهم. علاش؟ كان هو باغي يدير la promotion د واحد ال produit Salesforce Service Cloud ديال centre d'appel. وانت دوزتي واحد expérience في centre d'appel. لا، حرفه، ماشي غير دوزت les techniques، فاهم شنو هو ال centre d'appel. كنتي في la DSI، donc. كنت في la DSI. فاهم. كنت le besoin. لا، كاين اللي كيكون في ال DSI ما كيفهمش كيديروا la prod. لا، ولكن انت ملي تكون تتحرك وتتكون présent، باغي تتعلم، تتفهم شنو تيدير كلشي. donc جيتو كي الجنة والناس، ingénieur informaticien عارف التكنيك وفاهم ال métier، le combo gagnant، jackpot. قال لي انت اللي كنقلب عليه. اشتر لي، حيد لي 3000 درهم في ال salaire. moins de 3000 درهم. moins 3000 درهم، ما يديرها غير مسطي هادي. مشيتي معاه؟ bien sûr مشيت معاه. ها leçon الثانية في الحياه. ال salaire ماشي مشكل. ال salaire ماشي expérience. مشكل، ماشي هو كلشي. هذا هو الغلط دابا، وانا جاي من بعد نعاود لكم ديال tous les jeunes. والو، 500 درهم نبدل، 1000 درهم نبدل. اتفق معك هذه. حيدت 3000 درهم. حيتي. عرفتي شنو هي حيدت؟ حيدت 3000 درهم، حيدت الصفر، الطياره. وبديتي في واحد produit جديد وتت éduquer ال marché. بانت لي وفين la هما ال clients؟ plateforme américaine. واحد صاحبي عاوتاني، واحد اخر انا وياه، اللي قرا في les États-Unis، انا قريت في المغرب، pur produit de l'éducation nationale، من التحضيري حتى l'école d'ingénieurs. ما كاين لا privé لا والو. كاين لا privé، ما كاينش ال privé. المهم donc ما كيكونش عندك عيط لواحد الدري، ما كتكونش مفتح العالم. عيط للسيد، كان جالس انا وياه كنتذكروا، قال لي شوف ادريس، plateforme américaine راه ما يمكنش ما تتعلمش. قال لي راه هذوك عندهم des normes في شكال وهذوك الناس carrés. راه انا كنت في une boîte marocaine، c'est vrai qu'il y a du potentiel énorme كبير avec، mais شوية la culture كانت مبدله. قلت له تكل على الله. دخلت شركة صغيره، 25 الناس كيديروا Salesforce هنا في المغرب، ولكن كانت الشركة في باريس. اش غندير؟ اول حاجة درت في objectif 3 شهور الاولى نطحن داك ال plateforme techniquement. كون جيت نطحنها نطحنها. هي صخره. يعني نولي عندي légitimité technique، اللي فاهم التكنيك شادو بيدي. صافي معاك. بعد كتجي عاد ديك الساعة تخرج تبيع، développer. 3 شهور ضربت اول certification كانت في ذاك ال groupe كامل ديال الدراري اللي كانوا قبل مني، Service Cloud، انا الاول جبتها. جبت داك ال certif 2013، ضربت certif. بدينا شويه، تيعيطوا لي لباريس، كنمشي لباريس كندير معاهم les avant-ventes، كنخدموا tranquille. دازت واحد العامين. بدات تمل. ماشي مليت، في ذاك العامين كاملة وانا كنقول لهادو، هذا بالك يكونوا كيسمعوني كاملين غيشوفوا، كنقول لهم الدراري راه حنا مغاربه، راه نقدو نديرو هادشي بوحدنا، نقدو نديرو هادشي بوحدنا، راه عندنا un potentiel énorme وال marché خاوي. ماشي نديرو شي حاجه. نديروا ليه تفليد وتوكل نديرو على الله. ونتعاونوا. ما تبعني حتى واحد. كلشي جالس في la zone de confort ديالو. كلشي la zone مرتاح. de confort. حتى لواحد النهار غنتغن انا واحد ال patron، غنتغن معاه d'une manière mais quand je dis بليده. ما كاينش مشكل. ما كانش مشكل à la base. وانت عامر. انت انا عامر. chargé، لا chargé، غنتغن معاه على une situation بليده للغايه. ندمتي كاع علاش؟ ماشي ندمت، ما كانش خصني نخرج بهذيك الطريقه. زعما. هي غادي تخلي غير بلاصتك العناد. زوينه. غير العناد، ماشي même pas العناد، راه ماشي بالي، quand je dis البلد. صافي. البلد صافي. هزيت PC ومشيت في حالي بحال شي. صافي. ضربت ذاك l'expérience كامله، هزيت PC وزدت كاينش. لا صافي، جاتني la lettre de licenciement. من بعد شنو حاجة وقعت لي في حياتي هي داك رب ضارة نافعه. هي داك المغانه. Donc هنا كيخرج، هنا tu te poses les bonnes questions، تتقول دابا كتخرج لل zéro مع un échec في الحياه. كنتي مهندس، ديما sciences maths sciences، كلشي، كنت ديما الاول، ديما parmi l'élite. عمرك ما كتعرفش l'échec. كيجيك échec radical، ماشي échec. جراو عليك من الخدمه. جراو عليك من الخدمه. داروا فيك خير. وفي la même période un grand échec perso، شهر واحد. Donc غنخرج للصحراء، ما عندي salaire، ما عندي دار، ما عندي فين نبات، ما عندي تا ريال. SDF. SDF، الله العلي العظيم الا كنت كنبات كل نهار كنعيط لشي واحد نقول له نجي نبات عندك. من الاصدقاء. اصدقاء، الخوت. famille. famille. كل نهار ما عنديش فين، ما عنديش. كل نهار حوايجي في الطوموبيل، والو. تبدا تقول بلاتي، 2015 هادشي كنهضر معاك، جونفي 2015. بداك كنت ديك ساعة ال marché في المغرب محرك. لا، ال marché محرك في les technos كاملين، l'IT، الدراري صحابي كلشي freelance. كلشي. دخل داكشي، دخل l'offshore. دخل l'offshore. المغرب. دخل. تحركت. تحرك. مزيان. ال marché، وانا مازال je me cherche. الحرفة اللي في يدي داك الساعة هي toute la connaissance métier اللي développيت في داك ال10 سنين ولا 12 عام، وعندي une plateforme Salesforce اللي certifiée. Donc هذيك داكشي اللي développيت 12 عام ولا 13 عام ديال الحرفه، داك هو ال bagage، داك ال bagage. هذيك كتعطيك la seniorité باش تهضر مع شي واحد، تذكر معاه في des choses ديال le quotidien. le ديالو. quotidien، وتفهم وتفهم les enjeux ديال ال commercial. الشركه، مع جيت من الشركه، جيت كنت في قلب الشركه. تتفهم. وخرج. عندك la culture ديال الشركه. تعرف كلشي. تتعرف شنو هي la réunion، ال mail، ال bon de commande، ال bon de livraison. المشاكل بين les départements. l'avant-vente. شكون stratégique، شكون اللي ماشي stratégique. ما تهضر مع هذا، ما تهضرش مع هذا، كتفهم. تعلمتي الدبلوماسيه. كتعرف الدبلوماسية ديال الشركات. Donc فاش هذه راه خرج هذه راه مهمه. هذه راه ما عندها حتى ثمن. ما عندها حتى شي ثمن، هذه ديما تنقولها انا. هذه ما عندها حتى شي من ثمن. بعد خرج خدم اللي بغيتي، دير freelance، دير شركه، دوز salarié لبلاصه واحدة اخرى patron، تتفهم القوالب ديال كلشي. كتفهم كلشي، كيما تيقول لك من اين تؤكل الكتف. كالو الكتف، oui. كتفهم كلشي. Donc فاش خرجت قلت غندير شركه. وانت Salesforce. وانت انت أنا ما عندي مكمل. والو. مكمل ماشي بالدارجه. مكمل، ماشي مكمل. راه باش نحل شركة النوبة الاولى صعيب، ما عندي تا ريال، كيفاش؟ خصك خصني نشارك. قلبتي على شريك. قلبت على شريك، وانا كان عندي الحمد لله de bonnes relations مع l'éditeur في ميريكان، في l'Irlande، في فرنسا، تيعرفوني وعارفين la compétence. Donc قلبت على واحد الشركه، صحابي، قلت لهم اجي ناخذوا la carte la représentation ديال Salesforce. قال لك بسم الله، غي financeوني واحد شوية على ما نقلع. démarrer، oui. هزيتهم ديتهم لدوبلان، سنينا اسرع partenariat في التاريخ ديال داك l'éditeur. 2 سيمانات عطاونا ال partenariat validé partout. خدينا ال partenariat، بدينا كنخدمو. اش دير دابا؟ دابا بديتي دير commercial؟ لا، دابا بلاتي، خديت ال partenariat، ولات الشركة الاخرى partenaire Salesforce، وانا هو اللي كن gérer la BU ديال Salesforce. Associé. ماشي ديك الساعه، ماشي associé، كنا كنوجدوا، تنتفاهموا باش عاد من بعد الغلط الثاني. بديتي خدام بلا وراق بلا بديت جوج. خدام بلا وراق بلا حتى حاجه. انت محتاج، démarيتي، توكلتي على الله. توكلت بديتي على الله. خدام. انا معروف عليا شي مهور. فالطه الثانيه. اي، هذه فالطه كبيره. كاين حاجة سميتها اللي خلاها حرف من الشرع، تيقولوها لنا جدودنا. اي هي. تيتحاسب عليه. تيقول لك ما تخلي لا من السنة لا من الفرض، لا من الفرض لا من السنه، يعني دير الفرض. ما كتبنا والو. ما ما كتبتش. كتبنا والو، قلنا ن démarrer و démarينا، بدينا كنبيعو، بديت خدام، بديت فلوس تدخل. فلوس كتدخل. دازت واحد 9 شهور، جاو عندي هذوك les amis، صحابي، قال شوف ادريس، انت كت gérer بواحد الطريقة وحنا عندنا طريقه اخرى. ما يمكنناش نتفقوا عليها. ما يمكنناش نتفقوا. قلت لهم عرفتوا اش ديروا؟ اصحاب، خليونا اصحاب. انا غنمشي ندير بوحدي. كنتي تتخلص في هذه المده؟ كنتخلص، mais داكشي اللي تخلصت فيه دخلته. اه، دخلتي. دخلت. Sur commission. لا، ماشي commission، دخلت للشركة chiffre d'affaires، ولينا autonome، ولينا positif، ما بقى حتى حاجة avancée. من النهار الاول خصك اللي يعطيك داك شوية كتكون في الصحراء، خصك اللي يقطر، اللي يعطيك شوية تشرب. دوزنا هادشي، جات اسيدي حليت شركتي، داك les clients اللي كانوا كيخدموا معانا بقاو تابعين معايا، وبديت باش غنبدا بوحدي. وعندك des clients؟ عندي des clients، خاصني ال salarié الاول. بغيت نسولك هنا واحد السؤال، غتكمل ليا. آه. كيفاش تت fidéliser un client؟ حيت كانوا معاك هنا، هزيتهم مشاو معاك هنا. J'imagine pas que هاد les clients des petites structures. C'est des grandes structures، كنهضروا على des pétroliers، كنهضروا على عندهم واحد النظام، عندهم واحد les achats، عندهم واحد les qualités في les fournisseurs ديالهم، عندهم واحد les normes. انت دابا خرجتي انت ب zéro. سميتي دريس الحريشي. سميتك بوحدي. دريس الحريشي، تعرف. شكون هو داك دريس الحريشي؟ ما عندك حتى ورقة بسميتك. ما عندك والو. ما عندك référence، ما عندك ما عندي والو، ما عندي والو، ما عندي والو. كيفاش تن fidéliser هذاك ال client؟ هذه يعني ناقصه بزاف. دابا هادشي راه الا لاحظتي، عاودت لك، انا جاي من الشركه. عارف الشركة كي كتخدم وكي داير، فينا هما القوالب وكيفاش علاش. يا انا حياتي كاملة وانا كندير حاجة وحده prioritaire، هي ال réseau. معارف. المعارف. تبارك الله عليك. كن développer المعارف من l'école، ملي دخلت l'école وانا كن développer. تصاحب مع الناس. كتصاحب مع الناس، الا احتاجوك راك tu راك تقضي. كت rendre service، كتقضي، كتعاون. متفق معاك. كت créer les relations interpersonnelles، parce que هادشي كامل راه c'est l'humain، راه بنادم اللي كي gérer هادشي. راه داك ال directeur des achats ولا ال directeur de هادوك، c'est des humains، وحنا العلاقات بين الناس راه مهمة بزاف. C'est مهمه، oui. وراه هي اللي كتخليك، اما الا درتي العلاقات plus la compétence technique نجحتي. وكاين خصك تحافظ على ذاك العلاقات وتكون دائمه. اه، دابا هادو هي les relations pérennes، خصك العلاقات maintenir ها. متفق باقيتي معاك. شي واحد في 2000 خصك ت maintenir ها. شنو اللي عاونني فاش خرجت بوحدي؟ تبعوني les clients parce que كانت عندي علاقات مزيانه معاهم. طيبه، oui. طيبه، الحمد لله، والثقه، الثقة مهمه، الثقه. مهمه، bien sûr. كيتيقوا، واخا يعيط لك في 2 الصباح tu es là، غتجاوب، وعنده شي مشكل تحلو له، واخا يكون استغفر الله، اللي كان غتحلو، tu es là. L'engagement هو l'engagement. وحتى انت تثق فيه، الا ت engager مع قال لك سير تخدم بلا وراق، تمشي تخدم. كنخدم انا. ما كاينش داكشي ديال صيفط لي ال contrat. كنخدم، واخا يمكن خسرت، الا ما خفت نكذب نقول شي، الا قلتها راه ممكن نوض شي فضيحه. لا، بلا ما تنوضنا الفضيحه، لا والو. خسرت زبالة الفلوس بهذه الثقه، mais واخا هكاك ما نتبدلش، parce que اللي عنده شي les valeurs ديالك هما. Valeurs، راه les valeurs. قلت لك سيدي، خرجت recruter ت اول واحد، هذه هي القصه. صاحبك؟ غتبدا من هنا. لا، هاد السيد سيدي كان كيبيع مطيشه، سيدي مومن. داير l'EST. داير l'ENSIAS وما لقاش الخدمة وعنده des engagements في العائلة ديالو، مشى كيبيع مطيشه وتيبيع بطاطا. وانت درتي سيدي فيه مومن. الثقه، لو واجب هذاك انا نديرها. وما يعيطوا لي، عيط لي واحد السيد قال لي: دريس، راه عندنا واحد الدري. صديق. Il est un peu compliqué، صعيب شوية في ال caractère ديالو، ولكن compétent techniquement. عيطت له، قلت له: شوف، غتبدا معايا، انا نعطيك 4000 درهم. على ما تحرك القضية المهم في 3 شهور طلع 12000 درهم. تبارك الله. هاد السيد دابا، الا خفت نكذب، راه كي toucher واحد، il doit tourner aux alentours de واحد 20000 euros par mois. راح حل شركته، الله يسهل عليه، وانا فرحان. الاول، الثاني، الثالث، رابع، خامس، 2018 كلشي غي démissionner. Les vagues، la vague ديال فرنسا. La vague ديال فرنسا، عشت انا. كلشي غي démissionner، تبقى لي وحده، وانا عندي des engagements كبار. واش lâcher ولا ما lâcher ش؟ ما ت lâcher ش. لا، هنا كتبدا تقول اش كندير انا؟ عاوتاني former تي الناس، قاديتيهم، جبتي ال client، خوا بيك بنادم. بقات معايا وحده مسكينه وخايفه، كل نهار كتجي للبيرو كتقول غيجري عليا ويسد كل نهار. عاوتاني تقاتلنا، عاود جبت الناس، بديت نفورمي تنفورمي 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 حتى الكوفيد. الكوفيد هو l'élément déclencheur. جاب الله التيسير. جاب ربي تيسير، ما بقاش الغيموت مشكل، ولاو الناس كلشي بسد عليهم. البروجيات، ها les projets partout. partout. partout بداو تيطيحوا داك الساعه، وانا كنت سبقت هاد la vague ب la formation. كنت كنفورمي ديما ديما ديما، كنفورمي الناس ديما، كنفورمي الناس. la formation مهمه. la formation هي كلشي، وهذه هي l'ADN ديالنا حنايا في الشركه، هي تنفورميو الناس وكنوجدوا اللي بقى معنا. شنو تيبقى سميت معنا. الشركه؟ ديال تكنولوجي. ديال تكنولوجي. زيد. سمح لي هضرت بزاف. لا، مزيان. الحمد لله. بالعكس. دابا on est واحد une centaine de personnes، الحمد لله، عندنا des clients un peu partout. في العالم، في في المغرب. العالم، في المغرب، في l'Afrique. انت بوحدك ولا شارك في الشركه؟ بوحدي هاد الساعه. بوحدك تسيكوريتي les jeunes ديالنا؟ كنروكريتي que les jeunes. entrepreneuriat، كلشي باغي يولي entrepreneur، الله يسر للجميع، حنا ماشي ضد. فوقاش الانسان خصو يدوز l'entrepreneuriat؟ شنو هما les qualités اللي خصهم يكونوا عنده، بحكم انك عشتي بزاف ديال المراحل في الحياه؟ هادشي داير هاد la question philosophique. philosophique. ما كاينش وقت مناسب، ما كاينش recette magique. Mais كاين des prérequis. Très bien. بحال اللي قلت لك قبيله، وجدتي ال surf ولبستي combinaison. combinaison. طلعتي فوق وتهزيتي طوموبيلتك ومشيتي وحطيتي في البحر وشديتي البحر ودخلتي بحر الشمال، piscine، ما كاين كاينش. والو. ما كاين والو، تبقى مكمش تما النهار كامل. Donc l'entrepreneuriat هما لا كاين un certain nombre de critères، les prérequis qu'on appelle. خصك يكون عندك les bases. Les bases الاولى، la base الاولى، خصك انت تكون dur l'entrepreneuriat. تكون capable تاخذ des risques. اسمح لي انا نسولك، واش كاين شي واحد مديور l'entrepreneuriat تيكون عنده le talent في l'entrepreneuriat؟ كاين، شوف، بحال اللي كاين عنده les talents في ال foot، اللي عنده من عند الله. من عند الله. من عند الله، عنده l'ADN حرايفي، جا اللي عنده la touche د ال ballon، عنده كيضرب، كتحس بان كاين شي حاجة من عند ربي. هاد l'entrepreneur حتى هي تيكون عندك واحد le gène ديال entrepreneur. ولكن avec le temps، le داك le gène travail. خصو يتماتورا، بحال الكوايري كيكون من عند ربي. كيتريني كوايري. مزيان، كيتريني. تيديفلوب. كيتريني كيتريني، واحد النهار كيخرج يلعب واحد غيبدا surtout حنايا حنا في المغرب، باش حيت حنا كنهضروا على les entrepreneurs، على المغاربه. ما كنهضروش على الجابونيين ولا الشينوا ولا الامريكان، حيت هادوك عندهم d'autres environnements، غيكون عندهم d'autres leviers de l'entrepreneuriat. حنا راه كنهضروا على ال marché marocain وكنهضروا على l'entrepreneuriat في المغرب. يعني وكنهضروا الا زدت صغرت واحد شويه، غنهضروا على ال métier الحرافي ديالنا ديال ال digital ولا l'IT. l'IT وصافي en général. حيت l'entrepreneuriat في ال BTP ماشي هي l'entrepreneuriat في l'IT. حنا ما عندناش داك la barrière à l'entrée كبيره. N'importe qui دابا، ماشي، je veux pas dire n'importe qui. ماشي في داك le sens. ماشي في le sens n'importe qui. Les gens اللي عندهم comment dire skills، اللي عندهم شوية les compétences. Les soft skills. Les soft، عندهم غير les compétences techniques، يمكن له، اش كنقولوا حنا دابا، يخرج freelance، يبيع داك la compétence technique بال freelance. Mais ال freelance ماشي nécessairement de l'entrepreneuriat. ال freelance c'est du salariat masqué، salariat mieux rémunéré avec plus de risques. Un entrepreneur sans DRH، sans ressources humaines. أنا pour moi je le nomme pas entrepreneur. Tu le nommes freelance. Freelancer, c'est un nouveau modèle c'est un modèle de salariat mieux rémunéré sans engagement de celui qui le paye. Il n'y a pas d'engagement. غنبقى نخلصك cher، من نهار ما عنديش باش نخدمك كنقول لك الله يعاونك. نهار يسالي لي ال projet. نهار يسالي لي ال projet تمشي في حالك. زيدني. Donc c'est pas de l'entrepreneuriat. L'entrepreneuriat هي غندخل، je vais entreprendre، غنكون شي produit، غنروكروتي الناس، غنمشي نبيع des projets، هذا هو l'entrepreneuriat. اما freelanceur كنتخلص ب la journée، بحال العطاش في البني. المياوم. العطاش في البني كيجي طالب معاشو، كيخلص النهار ديالو يمشي في حاله. L'entrepreneur هو هذاك اللي كيجمع العطاشه كاملين ويطلع meuble. هذاك هو l'entrepreneur. اللي واخد le risque يطلع ولا ما يطلعش. واللي كيجيري الفلوس، اللي كيجيري les autorisations، اللي كيجيري المشاكل كامل. هذا هو le vrai entrepreneur. Donc il faut qu'on fasse la différence، حيت دابا عندنا الغلط ديال تنقولوا راه freelancer راه entrepreneur. Non، ماشي entrepreneur. انا bon، هذا l'avis ديالي. Oui، متفق معك. تيربح اكثر ولكن ماشي entrepreneur. يمكن un freelancer يولي entrepreneur الا ربي سهل عليه، il a fait un petit fonds ودار واحد l'équipe. وكبر ودار l'équipe ولا كيجيري مشاكل اخرى. Maintenant quand je نرجعوا la question de base اللي هي الوقت، كاينش وقت مناسب. كاينش وقت مناسب، oui. Maintenant كاين، قلتي لي الوقت وقلتي لي حاجه اخرى. Qualité. Les qualités. Les qualités، اول حاجه خصك تكون عندك علاش تخرج. Le pourquoi. Le pourquoi. واش عندك شي produit؟ واش tu es mieux skillé؟ واش عندك des compétences اكثر من، واش عندك شي، هذوك les compétences est-ce qu'ils sont vendues sur le marché ولا لا؟ واش عندك شي الفكره بعدا؟ Bien sûr، الفكره هي الاولى. الفكره هي الاولى. وهذيك الفكره، انا كنت واحد الانسان، اعوذ بالله، قلت انا كنت واحد الانسان اللي كان تنخرج 20 فكره في النهار، وكنت مقتنع بان الفكره هي كل شيء، ما كنبغيش نبارطاجيها، ما كنبغيش نعطي les détails. مع الوقت ولات عندي الفكره ما كتسوى حتى حاجه. علاش؟ كيفاش وقع لك هذا، وصلتي لهذه القضيه هذه؟ علاش الفكره ما كت، حيت انا كنفكر، واحد 20 مليون واحد كيفكر بحالي وعنده la même فكره. اه، donc ما هي حتى ديال شي واحد. ما هي حتى شي واحد. ولكن ديال اللي داز l'action. ديال شكون اللي كي غديرها، كي غتاكزيكوتيها، واش و la persévérance باش تكملها. يمكن تبدا، mais واش عندك النفس؟ واش عندك الجهد؟ واش عندك واش جيتي في الوقت المناسب؟ واش جيتي في ال marché المناسب؟ واش، بزاف د les questions qui se posent. Donc هاد les questions، الفكره elle est là، خص الواحد يحطها ويبارطاجيها، وهذا يقول له حاجه، وهذا يعطيه نصيحه من هنا، وهذا يعطيه نصيحه من هنا، وتيماتوريها ويزيد. حنا المشكل ديالنا في المغرب د l'entrepreneuriat، علاش ما عندناش beaucoup d'entrepreneurs؟ Parce que عندنا l'échec il est mal vu, mal perçu. الا زقلتي كتولي انت ما مزيانش، انت ما كتعرفش، قلنا لك لا كيفاش. فهمتك. ما تربيناش بداك الله يسامح، زيد، مزيان ملي تهرستي، عاود عاود. علاش في الميريكان كتمشي تطلب الفلوس كيقولوا لك شحال من مره you failed، شحال من مره اشويتي؟ حنا عندنا l'échec عيب. حنا l'échec عيب. تنعيشوا في la comparaison. كنعيشوا في la comparaison. مازال عندنا ذاك الماضي مجدر ديال العائله. العائله ولا وبلاتي وعندك وعندك وكيفاش. حنا عندنا الموديل تربينا فيه كاملين ولاد الشعب، الحياه هي تخرج، تشري دار وتشري طوموبيل. وتزوج، دير الدراري. وتزوج، دير الدراري. هادشي هو الموديل. وهذا الموديل كامل كيدوز بواحد الحاجه فيها الكريدي، حيت باش تشري دار وتشري طوموبيل كدير الكريدي وكتحكم على راسك 20 عام ديال 20 عام ديال الطريطه. ديال الطريطه. وداك الطريطه هي بحال كنتي انت باغي دير ال surf وحطيتي في داك ال surf لتحت واحد 10 كيلو. تتقلك. واحد 10، واحد 100 كيلو لتحت كيجرك لتحت. تتقلك، ما تخليك دير حتى شي ما حاجه. تخليك لا تلعب لا تطلع فوق الموجه لا حتى حاجه. تتفكر غير تتفكر في اي فكره، تقول غيديو لي الدار. غيديو لي الدار، يخرجوني. هو من الاحسن ما يكون عندك والو ملي تبدا l'entrepreneuriat. آه، خوك ما كان عنده تا ريال، ما عنده تا حاجه، ما خاسر ما ثاني. شوف، بديتي من ال zéro، شحال ما طلعتي شحال ترجع لل zéro بعدا راك كنتي فيه. داخل انت بال zéro، ما عندكش moins un، ما عندكش plus un. L'entrepreneuriat، الواحد خصو ما يتخلعش بزاف، ما يخافش، mais ماشي عاوتاني تلاح بلا حوايج. خصك تفكر وتشوف واش كاين la valeur ajoutée ودير les études qu'il faut، غير ما تطولش بزاف وما تخلعش بزاف. حنا عندنا بحال دابا كون كنا المغاربه في الميريكان في l'environnement qui permet من ال financement، les من moyens، les aides، من l'écosystème qui te permet، انت خرجتي طور شركه، تيثيقوا فيك الناس، واخا تخسر ماشي مشكل. حنا راه الا مشيتي درتي شي شركه، درتي عاون، مشيتي زغبك ربي دخلتي شي شركه وزقلتي ال projet، مشي ودعاوك وبلاتي وكيفاش، وكندخلوا في مشاكل اخرى. Oui، هذوك المشاكل هما اللي تيقتلوا هاد l'entrepreneur. المشاكل ماشي كيتقتلوا ماشي يقتلوا، تيقتلوا le sentiment d'entrepreneuriat. تيخاف الناس، واحد كيشوف حداه واحد تكرفص. ما يقدش يديماري. حاجة اخرى، نتبعوا des modèles، هذا هو ce qui nous manque في البلاد. متفق معاك. ما عندناش des modèles gagnants d'entrepreneurs ولاد الشعب اللي طلعوا، عندنا quelques-uns مخبيين. pour ne pas dire leur ما خارجينش. leur nom. في le monde du digital عندنا des sociétés، الحمد لله، اللي داروا leur nom، créaw leurs produits، اللي déployés mondialement، الحمد لله، زعما كاينين. ولكن ما كاينينش بزاف. لا، تا هما هذوك اللي كاينين ما خارجينش يبارطاجيو مع الناس. Donc ما كاينش بزاف باش الواحد يقول نتبع داك الموديل، كي دار، كي مشى. يتانسبيرا منه. Donc du coup l'environnement مازال bon، malgré les efforts ديال tout le monde، les volontés de tous les politiques، l'État، كاينين des volontés وكاينين des démarches globales pour encourager l'entrepreneuriat، راه داروا les financements les très petites entreprises، mais مازال خاصنا un sujet important، et je pense que aussi ça fait partie de la politique ديال البلاد، هي la formation. Formation. حيت هذيك la formation مهمه، بحال اللي كلشي باغي يمشي يركب على ال surf، كلشي باغي يحس بداك l'ADN ديال ال surf والهواء وداك الشيء، mais ما مفورميش. ما كيطلع مفورميش، ما مفورميش، تطلع ال surf تيطيح. وما مفورميش، une fois ال surf خرجتي من ال surf، فين غتحط فين كتحط هذيك ديال la planche planche ديالك؟ ديالك. ال planche ديالك باش ما تصداش ولا فين غتهزها، كيفاش فين غتهزها. غتهزها، كي غتمسحها، ال combinaison ديالك quelle marque تشري، il y a plein de détails. كانوا des initiatives في l'éducation nationale، كانوا كيديروا لنا بحال دابا حنايا تبعنا un programme d'entrepreneuriat مزروع. ولكن في l'école d'ingénieurs. في l'école d'ingénieurs كاين، il y a des initiatives، la vérité، il y a une vraie volonté كنحسوا بها حنا des acteurs في ال privé، mais كنشوفوا qu'il y a des initiatives. Maintenant مازال داك la sauce، عرفتي كتبقى تدور la béchamel، دير البيض وتبقى، مازال n'a pas pris، مازال لا، mais خصنا مازال ندورو. واحد le jeune تيتفرج فيك دابا، تيعرف في ال IT، عنده ديبلوم في ال IT، دار une expérience في ال IT، شنو خاصو يدير؟ باش نكونوا واقعيين بعدا، un jeune اللي عنده اقل من 5 سنين d'expérience خصو، باش نقولوها بالدارجه، خصو يتكمش في بلاصتو يتعلم. هذه الاولى، يتعلم، حيت هذاك الشيء اللي باغي ياخذو دابا، حيت كلهم دابا انا les jeunes راه عندي 100 الناس، 100 les jeunes و la moyenne d'âge 24 25 ans، كلهم باغيين يديروا freelance، وتيجي وتيقولها لك، انت خدام عندك salarié ديالك، وتيقول لك انا كنقلب على opportunité freelance، وتنقول لهم انا قلبوا. الله يعاونهم. Mais خود 5 سنين، حيت هذاك اللي غيروكروتيك من بعد خصو يلقاك واجد. خصو يلقاك واجد. حاجة اخرى. لا بلاتي، تقول لهم هاد ال5 سنين دوزوها في شركة واحدة ولا يبدلوا شويه؟ الا كانوا في شي شركة فين كيتعلموا، فين كيحس براسو 5 سنين يتعلم. ما يشوف لها لها، يتعلم knowledge، knowledge، knowledge. علاش؟ حيت دابا دار عامين وغيخرج، غيربح فلوس اكثر في واحد 3 سنين، mais ماشي sur 15. في 5 سنين غيربح اكثر وغيقد يمشي beaucoup au-delà de داكشي اللي كيتسنى. متفق معك. هذه الاولى. فوق 5 ans، je pense que aujourd'hui العالم est plein d'opportunités de business، surtout le monde digital. L'IT vague. C'est vague. راه كاين اللي في l'IT وكيدير Access و Visual Basic، وكاين اللي في l'IT كيدير LLM وكيدير ال RAG وكيدير l'IA وكيدير ال voice over IA، وتيدير واللي في شي تكنولوجيا قديمة ويلوحها ويمشي يتفورما ويقلب على les technologies جداد، واللي في les technos جداد يكابيتاليزي. وانا شي نصيحة نعطي لكل شيء، يدير ال produit، يفكر في idée produit. Aujourd'hui واخا العالم كله يتحط في l'IA، on va pas couvrir tous les use cases. واحد السؤال جاني لبالي، الناس اللي تيقول لك بان l'IA غتنقص من la demande الخدمه، شنو تقول انت في نظرك؟ خويا، هاد la révolution بحال la révolution industrielle شحال هادي، l'humain il s'adapte، il se transforme. L'IA ما غتاثرش ولا غتاثر؟ L'IA اتاثر. على الناس اللي ما عارفينش l'IA. لا، غتاثر على كل شيء. Maintenant, aujourd'hui كنت كندير هادي بيدي، غدا l'IA غديرها، غنولي ندير حاجة اخرى. صافي، ولكن خصني نتعلم l'IA. خصني نتعلم l'IA، خصني نتعلم l'IA، خصني نتعلم غير كي ن utiliser ها، حيت دابا غتدخلنا في العظام. انا تنقول لك غير utilisateur عادي niveau 1. غنولي دابا niveau 1. Quand je dis حنا on peut pas être utilisateur عادي، راه حنا معروفين المغاربه، عندنا واحد ال QI. حنا هما الثانيين في العالم تنخدموا على l'intelligence artificielle. On est connu في العالم، ماشي في العالم، عندنا واحد le QI زايد في هادشي ديال ال digital، en tout cas la population اللي في ال digital في l'IT. Donc c'est une grosse erreur، c'est une grosse erreur الا كان كيسمعني شي واحد aujourd'hui ما عارف شنو هي l'IA، ما عارفش، ما قايش، وكاينين بزاف. كاينين. Pour la petite anecdote، عندي deux étages. هادي واحد العام هبط ال quatrième étage فين عندي البلاطو ديال الدراري، وسولتهم، وقفتهم كاملين، قلت لهم: شكون اللي كي utiliser l'IA هادي عام في الكود ديالو، في ال développement؟ حتى واحد ما جاوب، كانوا حشمانين يقولوا لي كان utiliser. Exactement، رانا فهمتو. ناض واحد خينا. قال غيجري علينا ولا غيدير لنا مشكل. ناض واحد الدري قال لي: قول لهم ادريس، شكون اللي ما كي utiliser ش l'IA؟ غيجاوبوك. Tout le monde. Tout le monde aujourd'hui code avec l'IA. Tout le monde fait les prez avec l'IA. Tout le monde envoie des mails avec l'IA. ما كاينش واحد ما كي utiliser هاش. متفق معك. Donc الا كان شي واحد ما كي utiliser هاش يحس براسو راه قديم déjà، واخا راه في شي تكنو. واخا يكون في شي techno top. واخا يكون في شي techno top، mais je pense que هذوك اللي في ال techno top كلهم قايسين l'IA. Donc du coup les opportunités موجودين. هادشي فوق 5 ans. فوق 5 ans، تحت 5 ans تعلم، فوق 5 ans il faut penser au produit، حيت les entreprises mondiales qui ont scalé اللي داروا ال produit. اللي داروا ال produit. كدير un produit maintenant، كدير ال produit، راه ماشي غير تصاوب ال produit techniquement وت coder ودير les process وتقاد وديرو زوين ودير له الموديل، راك نجحتي. راك مازال ما درتيش حتى 20% في l'entrepreneuriat. زيد سيدي زيد، كيف سالينا. ها هو ال produit، ها هو تليفون واجد خدام. لا، par exemple هذا développeur في ال IT غيدير SaaS ديالو. يدير SaaS مثلا، ال SaaS هو التليفون. سالينا، وجدنا التليفون خدام، tester ناه، واعر، زوين، خفيف، فيه كل شيء. كي غنبيعو؟ كي غادي ن développer داك مهارات البيع ديالي، وشنو هما les techniques اللي غنبيع، surtout اني ملي تنكون un ingénieur جاي من واحد le monde ديال la technologie وال technique وتن développer derrière واحد l'écran، راه ما تيكونش عندي مع بنادم. متفق معايا؟ ما عنديش مع الهضره. ساليتي. ها حنا غنرجعوا les qualités، les prérequis الاولى اللي سولتي عليهم. ال réseau، ال communication، l'anglais، التهويره، هبيل شويه، مغامر، حتى هادو parmi les qualités ديال un entrepreneur. ما تيبانوش mais راهم importants، مهمين بزاف. ها علاش راه واخا نكون انا هو اينشتاين، كنطير في الكود، كنطير وكنخرج les produits les plus chers، les plus راه ما كانش معايا شي واحد اللي كيعرف يبيع، واحد اللي كيعرف يدير ال marketing، واحد اخر كيدير ال juridique، حيت انا غنبيع ال SaaS، غدا يوقع لي شي مشكل juridique يدخلوني الحبس. هذا خصو بودكاست وحده بوحدو واحد اخر. Donc il y a un ensemble de, mais aujourd'hui عندنا ce qu'on appelle les ABAC. كاينين des composantes واجدين، كتشدها وتزرعها. كاينين des agences د البيع، كتعطيهم la commission، هما كيديروا les ads، هما اللي تيبيعوا. Donc خصك تكون عارف هذا الشيء. خصك تكون عارف هذا الشيء وعندك واحد ال réseau في هذا الشيء. وعندك واحد ال réseau وتكوني apte à mettre de l'argent. وكاين انت خصك تكون واحد الانسان اللي عندك داك العقلية ديال ال partenariat، وتكون تتعاون مع الناس وتكسب واحد الثقة اللي دوينا عليها في الاول، اللي وقعت لك انت هذه 15 ولا 20 عام. 20 عام. اللي وقعت لك. هادو parmi الحوايج اللي خص الانسان ديما ي développer هم. انا نفسر لك. قال لك اسيدي، كيكون عندك الكاطو بحال هكا، اه صغيور، باغية بوحدك، وما كتشوفش الا كبرتي الكاطو بحال هكا، واخا تقسمو على 10. راه الطرف ديالك كبار وداكشي اللي كان عندك. متفق معك. حنا ما كنعرفوش نبارطاجيو في هاد البلاد. ماشي كرشنا كبيره. طماعه. طماعه. كنبغيو ناكلو بوحدنا وما كنبغيوش نبارطاجيو. وباش تفسر السي دريس هاد les départs ديال les jeunes من poste ل poste ل poste؟ انا دابا بحكم انت تتوقع لك. انا ماشي انا الحمد لا لله. انا بحكم دابا تنهضر لاني تنتوشي شوية ال recrutement، l'accompagnement ديال les freelances، ال placement. تلقى السيد في 50 ضرب اربعة البروجيات، اربعة الشركات، ما تيكملش عام. انا بعدا ما كنروكريتيش. لا c'est mal vu زعما. انا ما كنروكريتيهمش. باش تفسر هاد الظاهره؟ ما كنروكريتيهمش. شي نصيحة لهاد الناس؟ الفلوس. خصهم 500 درهم، 500,000 درهم، 200 درهم. وتضيع ال CV ديالك. الفلوس. شوف. نصيحة لهاد الناس. نصيحة لهاد الناس c'est que انا ما كنقول لكمش راه c'est pas bien، راه كل واحد ونعم الله علاش la raison اللي دفعاتو يبدل. راه ماشي toujours الفلوس، mais الاغلبيه. هذا زادوا 1000 درهم، هذا زادوا 2000 درهم، وهذا عنده شي projet ponctuel خصو يخرجو، طاح في شي projet، خصو يروكريتي، كيبدا يزيد 5000 6000 درهم. وقعات لي. غير pour واحد 6 mois ولا واحد 6 mois ما عنده. donc هاد الناس هادو sont en train، الا كانوا في ال début de carrière، راه sont en train de ruiner leur carrière. donc بنادم راه خصو يرد البال، الا زادك بزاف داك l'employeur ديالك خصك تفهم علاش، تكون عندك une raison. فهمتي؟ الا زادك بزاف، ال expectations ديالو، داكشي اللي كيتسنى منك غيكون كبير. oui، وانت ما وانت الاول غيصيفطك الا ما بقاش عنده ال projet، حيت انت اللي كتكونسومي له الفلوس بزاف. سي دريس، 2030 المونديال. واحد la date دابا، عرفتي واحد la date كي دغايف الشعب كامل. قالوا شي وحدين دخلوا للحبس ما يخرجوا تا موراها. 2030 واحد l'échéance مهمة للمغاربة كاملين ومهمة le monde ديال ال digital particulièrement. Le Maroc numérique. Maroc numérique. شوف، Maroc numérique c'est un plan اللي شفناه. الى كان Maroc numérique 2020، كان Maroc numérique 2030. المغرب راه en plein chantier. كتشوفوا، كتخرج الزنقه كتلقى كلشي، المدن كاملين كيتقادوا. donc كاين un chantier infrastructure كبير وكاين un chantier مهم اللي هو ال digital. تا هو عندنا chantier في l'énergie، عندنا chantier في ال santé، عندنا كاين un chantier في ال numérique اللي ماشي غير chantier على 2020 و 30، c'est un chantier mondial qui a été révolutionné par شنو وقع في هاد ليا في هاد 3 سنين. المغرب malheureusement، المغاربة حنا on est un peu en retard، un peu en retard. علاش؟ هادوك بداو هادي 3 سنين، حنا الحمد لله عندنا واحد l'échéance وعندنا marché اللي بدا يتحرك باش نغاترابيو، عندنا une occasion en or باش نغاترابيو le retard اللي كان عندنا على d'autres continents en termes de digital, de transformation, de service aux citoyens, accéléré par l'IA. Parce que دابا l'IA بحال اللي جات عطات واحد السفل لكل شيء كسيري بطريقة واحدة pour arriver les mêmes atteintes plus vite. Donc انا كنقول que il faut qu'on prenne هذاك le virage، que راه كيما كنقولوا ال TGV راه même راه غادي، mais مازال عندنا، مازال غيوقفوا عندنا la possibilité نقزو ونزيدو معاه. خصنا نقزو ونزيدو معاه، soit d'une manière nationale، soit d'une manière régionale، soit كيفاش دابا الشباب ديالنا السي دريس غيربح من هذا le Maroc numérique؟ كيفاش غنقز انا ال TGV ونزيد معاه؟ لا، le Maroc numérique va ouvrir un certain nombre d'opportunités de projets. de projets. De grands projets. يعني بحال قلتي دابا البناية مع l'infra. الخدمة كاينه. الخدمة موجوده، خاص اللي يخدم ويخدم معقول. ويكون تيجاوب على ال besoin. ويكون كيجاوب على ال besoin وثقه و il répond aux normes internationales وما كيبريكوليش، حيت حنا عندنا ال bricole بزاف في هاد البلاد. ما كيبريكوليش، كيفكر في ذاك الوقت اللي كيخدم فيه وكيفكر حتى في l'impact اللي غيجي على الاخر، parce que حنا souvent كتلقى شي ضارب شي دوره في شي كود، كدير شي variable تحطها en dur وتقول ما شاف واحد، زدت في حالي حيت خصني livrer دابا مع 4:30، خصني نحطها en dur، وما كتفكرش في ذاك ال développeur اللي غيجي موراك ولا داك السيد اللي potentiellement يخرج. ناقشنا هذا الموضوع بزاف على دوك كل واحد. commentaires ديال الكود. كلشي يكون كل واحد conscient الخدمة اللي تيدير. بالخدمة اللي كيدير وب l'impact ديال ديك الخدمة à la sortie. ما خصناش نربيو الثقة بعضياتنا. الثقه هذيك هي la base. انا فقدناها شويه. خويا، انا نكذب عليك، الحمد لله عندي واحد l'environnement sain، كنثيق في les salariés ديالي، les salariés ديالي تيثقوا فيا، les clients. هاد الثقة اللي عندنا ça permet que les clients يثيقوا فينا. Bien sûr. وما كنخيبوش الظن، والنهار ما كنديروا شي حاجة ماشي هي هذيك كنعترفوا، كنقول درتها، نصلحها لك. اسمح لي. سمح لي نصلحها لك، point. Maintenant خص هاد la culture تولي un peu plus générale. C'est encore une fois c'est un problème de société, d'éducation, de culture, de. On n'est pas là pour résoudre le problème. Le problème غيجي مع الوقت. سي دريس، عطيني شي ضيف يكون بحالك. والحقيقة الاصدقاء كاينين موجودين. عطيني جوج ثلاثة باش نوروا الشباب. عندي واحد السيد الا يبغي يدوز. يبغي. C'est parmi les lumières ديال البلاد. يبغي. واللي ما باينينش. يبغي. سميتو السي عصام بالغماري. عصام بالغماري، عطيني التليفون ديالو. La société XPI System. عطيني التليفون. Extended Payment System. كاين vraie lumière في هاد البلاد وما باينش. نجاوب ونعيط ليه. كاين السي محمد الدوايو. صاحبي سي محمد الدوايو، غنعيط ليه غيدوز. كاين. خدمنا انا وياه، سي محمد الدوايو دار des prestations معايا في les banques. ناصر بالغيتي. ما عنديش. DG Afrique. ما عنديش contact. المهم. مع الوقت تعاوننا السي دريس باش نديرو. Avec plaisir. الا بقيتي معنا حتى لهاد اللحظة هذه، ما تبخلش علينا ب j'aime و partage، وحط لينا في commentaire les questions ديالك اللي غنحاولوا بان غنجاوبوا على جميع الاسئله، لا انا لا السي دريس. Partagez هذه الحلقة مع الناس اللي غيستافدوا منها، والسلام عليكم.